السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول فيديو ليا في 2020 وقررت نهضر لكم على الديب ويب والدارك نت. بزاف ديال الناس ديجا هضروا على هذا الشيء في اليوتيوب، مالوغوزمون تيبيعوا لكم الاوهام، تيوريو لكم واحد لو كوتي اللي با فورسيمون غيال على الدارك نت وعلى الديب ويب. ولكن انا قبل ما نبدا في الشرح ديال هذا السوجي هذا ونهضر عليه، غادي نعطي لكم واحد لا بتيت ديفينيسيون. ما غاديش ندخل في لي ديتاي ديال الديب ويب والدارك نت تكنيكمون، انما هذا لو سوجي غنشرحو بحال كنهضر مع شي واحد اللي ما عندوش مع لافورماتيك فورسيمون، حيت لوبجيكتيف ديالي هو نوصل لاكبر عدد ممكن ديال الناس، نوصل لهم هذا الميساج ديال الديب ويب والدارك نت. دونك فوالا، خاصكم تعرفوا واحد الحاجه، بلي انه الديب ويب ديجا دخلتوا ليه كاملين. سي سيغ سيغتان غيجيو شي ناس اللي تيفهموا شويه في الديفلوبمون او سوا ديزون تيفهموا في الويب، غيجيو يكلاشيوني، غيقولوا لك هاد الهضره اللي تنقول ماشي هي هذيك. ولكن كنصحكم تلتجؤوا للكتب ديال الديب ويب وسور انترنيت، تقراو شويه، ما تبقاوش تفرجوا في اي فيديو اللي جات وتيقوها. دونك انا كنأكد على هاد لافراز هادي. اي واحد فيكم تيشوف فيا اوجوردي، اي واحد كيتفرج في هاد الفيديو اليوم ديجا دخل للديب ويب. غتقول لي علاش؟ غنقول لك. الا مشيتي مثلا الكونت بونكير ديالك، تشوف شحال عندك في الكونت، راه تتسمى الديب ويب. الا تكونيكتيتي في الجيميل ديالك باش تشوف لي زيميل ديالك، كتسمى انك دخلتي للديب ويب. الا دخلتي لاي كونت ديالك ديال لا جيستيون ديال الكونت ديالك في شي سيت، راه كتسمى دخلتي للديب ويب. غندخل ان بو بلوس في التفاصيل. الا مشيتي كاع سور انترنيت وكليكيتي على لو سيت ديال لاغام رويال ماروك مثلا، وكليكيتي على لو فيت انك باغي تمشي من باريس لاكادير مثلا، ودرتي واحد لا دات اللي هي مثلا لو 1 جونفي 2020، خرج لك واحد لو بيي ب 200 اورو مثلا، راك دخلتي للديب ويب. غنقول لك علاش. تو سامبلومون، واش الا دخلتي لشي سيت انترنيت ديال لي موتور دو ريشيرش بحال جوجل مثلا، ولا شي سيت اخر ديال لي ريشيرش، جو بريسيز، واش الا كتبتي فيه الي سامبل اكادير باري رويال ماروك 200 اورو وكليكيتي على اونطري، غيخرج لك هذاك لو لين؟ نو، حيت لي روبو ديال جوجل ils ont pas indexé هذاك لو لين. كنتمنى انكم فهمتوا شويه المعنى ديال الديب ويب. غندخل ان بو بلوس في التفاصيل. واش الا دخلتي لجوجل وكتبتي فيه مون كونت بونكير، واش غيخرج لك الكونت بونكير ديالك؟ لا، جو سوي 100% سور انك ما يمكنش تدخل لو كونت ديالك ا بارتير دو جوجل ديريكتومون. ا بارتير دو لا، كاع هذيك لا بارتي اللي كي ني با اندكسي في جوجل، ما غاديش نستعمل لي مو تكنيك باش ما نتلفش لا موتي ديال الناس اللي غيدخلوا لهاد لا فيديو. ا بارتير دو مومون كو جوجل ما تيخرجش لك لو بوزوان ديالك اللي بغيتيه، ça veut dire que il a pas indexé la page ديالك. ça veut dire que la page ديالك elle n'est pas accessible par n'importe qui. خلينا من الريفيرونسمون ناتوريل ايتترا، حيت الريفيرونسمون ناتوريل كيدار على لي باج qui sont accessibles par le grand public، بحال لا هوم بيج، بحال لا باج برينسيبال ديال لو سيت ديالك انسي دو سويت. كاينين دي باج qui sont pas indexées في لي روبو. غندخل ان بتي بو في لا تكنيك بالنسبه للناس اللي تيفهموا شويه. داك لو روبو بوان تي اكس تي اللي كديكلاري فيه لاندكساسيون ديال السيت ديالك، كسا سوا في ووردبريس، في اي سي ام اس او اي سيت او جينيرال، ما كاي اندكسيش دوك لي باج كي سون ليميت، enfin qui sont protégés بحال مون كونت ايتترا ايتترا. دونك هذا بحد ذاته ديب ويب. لا ديفينيسيون ديال الديب ويب هذا بحد ذاته ديب ويب. فين كتواجد هاد الديب ويب؟ كاين لو نت اون جينيرال. لو نت كيكون الانترنت، الويب اللي تنعرفوه داير بحال هكا. دونك لو نت اللي تندخلوا ليه كاين في الفوق، الديب ويب اونسويت كاين في التحت في الوسط، وكاين اونسويت في الطبقه الاخيره. في الطبقه الاخيره ديالنا فيها واحد لا بارتي سميتها دارك نت. هاد الدارك نت اشنا هي واحد لا بارتي ديال الويب اللي بلا ما تعقدوا ريوسكم وتقولوا فيها مخاطر، وهذه بيان سور فيها بزاف د الحوايج اللي خايبين وما مزيانين، كتعاقب عليهم كيعاقب عليهم القانون انسي سويت.
كيما راه كاينين في النت نورمال، كاينين في الويب نورمال. تقدر دير شي حاجه اللي تعاقب عليها القانون ميم في الويب نورمال. تقدر تكري ان سيت بورنوغرافيك ولا شي حاجه اللي ما مزياناش ودير فيها دي فيديو ديال الناس سرقتي ليهم لي فيديو ديالهم ان سيت سويت. هذاك الشيء راه سي انتردي دون لا لوا مثلا. والدارك نت سي اكزاكتومون لا ميم شوز، فيه شي حوايج مزيانين، فيه شي حوايج ما مزيانينش. دونك انت والاختيار ديالك. دونك انا ما غاديش نجي ونخلعك بالدارك نت والديب ويب ونقول لك حكا راه تما كاين هادي. حنا غنقوموا بتجربه ندخلكم للدارك نت ونوريكم شنو فيه. بون غتقول لي كيفاش يمكن لك تدخل للدارك نت؟ كيفاش غتدخل للدارك نت؟ كتانستالي واحد السيرفر اللي سميتو تور. هو ما غاديش ندخل في التفاصيل، هو واحد لو كليون دي ان اس في باغ موزيلا. هو واحد نافيغاتور اللي غتانستاليه في كيلكو سكوند. غنوري لكم لا فيديو. كتانستاليه en quelques secondes où ça permet de se connecter directement au darknet. هي ديك لا بارتي اللي كاينه لتحت جو رابيل. الوغ اشنو هو الفرق بين هاد النافيغاتور و اي نافيغاتور اخر في الويب نورمال في النت نورمال؟ الفرق بينه وبين كروم مثلا غنشوفوا معكم هاد لي فيديو. دونك الفرق بيناتهم سي كو كروم مثلا كيقبل كاع لي زيكستونسيون اللي كنعرفوا حنايا في النت نورمال، بحال بوين كوم، بحال باردون، بحال بوين اورغ، بحال بوين نت، بوين اف ار انسي دو سويت. هاد لي زيكستونسيون هادو وهاد لي نون دو دومين كيما تسميوهم شي وحدين تعرفهم كروم. باغ كونطخ كاينين دي نون دو دومين ما تعرفهمش كروم وما تعرفهمش فايلزيلا وما تعرفهمش سافاري انسي دو سويت. بحالاش بحال بوين اونيون. بوين اونيون هو واحد لو نون دو دومين، واحد ليكستنسيون اللي ما تعرفهاش كروم. دونك كتانستالي ديك لابليكاسيون داك لوجيسيال اللي سميتو تور qui te permet de te connecter في الدارك. داك تور هو كيما قلت لكم سي جوست بحال ان نافيغاتور بلا ما ندخل في التفاصيل ديالو، كيتكونيكتا في الدي ان اس انسي دو سويت، ou qui va vous permettre de comprendre l'extension .oignon. جيتي لداك لو سيت وخديتيه مثلا ودرتيه في كروم ما غاديش يخدم لكم tout simplement parce que c'est protégé. Donc voilà. السؤال اللي تيجي في الذهن ديالك واش لي زوتر سيت انترنت خدامين في تور في الدارك نت بحال السيت ديال فيسبوك و لي سيت بيرسونيل ديال الناس، واش لي ريشيرش بحالهم بحال في كروم من انسي دو سويت؟ غادي نجاوبك دونك كما كتشوفوا في لا فيديو ديالنا يمكن لينا نتكونيكتو في فيسبوك، يمكن لينا نتكونيكتو في اي سيت بغينا اي سيت بغينا ابارتير دو تور انطلاقا من تور. يعني ما عندناش شي مشكل، اون بو سكونيكتي ترونكيلمون، نقدروا نتكونيكتو في فيسبوك، نقدروا نتكونيكتو في اي سيت. En revanche, المشكل تيكون عندنا الا تكونيكتينا في شي سيت ديال بوين اونيون. كاينين دي سيت دو فونت ديال لي زارم مثلا، كاينين دي سيت دو فونت ديال دي دروغ انسي دو سويت، كاينين دي سيت ديال لي غاج. تقدر تشري شي واحد يدير لك شي مهمه. ما غاديش ندخل في التفاصيل حيت ماشي لوبجيكتيف ديال لا فيديو ديالنا. كنعاودها الهدف من هاد لا فيديو هو غرض علمي، ماشي باش نوريك لي زاستوس باش دير شي حوايج. انت اللي كتحمل المسؤوليه ديالك، كدير اللي بغيتي شغلك هذاك. انا جو تانفورم، كنعطيك لافورماسيون باش غير تكون عندك واحد ليدي جينيرال دو كومون سا مارش. دونك ما يجيش على بالكم انه الدارك نت شي حاجه خايبه. اولا وقبل كل شيء راه تصنع من قبل شركات عالميه، دونك مديور با بور انفلونسي على باز مثلا تو سكي تيروريست، تو سكي دي زاتاك ديال الهاكر وداكشي، وانما مديور pour la protection. Donc pas forcément عنده شي بوت خايب، غير الناس كيستعملوه بتي ابتي كيستعملوه حتى ولا شي حاجه خايبه. سورتو البنات تتقول ليه الديب ويب تيتخلع، il sait même pas que الديب ويب راه ديما تيدخل ليه tous les jours، والدارك نت سي اوتر شوز كما شرحت لكم قبيله. خاصكم تعرفوا باللي قبل ما ندخل لهاد لي سيت هادو وقبل ما ندخل للدارك نت اون جينيرال خديت بزاف ديال الاحتياطات، قرات على الموضوع بزاف، شفت بزاف ديال لي زارتيكل، اناليزيت شحال من موضوع، اناليزيت ياك ما كاينش شي ريسك في الريزو ديال البيراطاج، ديال يمشي ليا الكونت فيسبوك ديالي، يمشي ليا الكونت يوتيوب ديالي انسي دو سويت.
قرأت شحال من ارتيكل، درت بزاف من سيت. ما جيتش غير هكاك وبديت كنشرح لكم في الموضوع، وجيت كنهلل عليكم ولا كنقرا عليكم شي حاجه ديريكتومون بلا ما نجرب. دونك غادي تشوفوا معنا وغادي تلاحظوا معنا بزاف ديال لي سيت اللي نقدروا ندخلوا ليهم في الدارك نت، جميع الانواع ديال لي سيت اللي نقدروا ندخلوا ليهم، لي ريزو سوسيو اللي نقدروا ندخلوا ليهم انسي دو سويت. نشوف واش كاين لو ريسك، واش غيمشي لينا الكونت ديالنا، واش غنتبيراطا، واش غيمشي لينا البي سي ديالنا، واش غيمشيو لينا لي دوني ديالنا، واش يمكن لينا نديرو دي كود سكريبت في الدارك نت ولا لا، واش يمكن نكري ان سيت انترنت في الدارك نت بلوتو، واش يمكن لي نكريه ولا لا، واش يمكن نشري ان نون دو دومين في الدارك نت ولا لا. خليكم معنا غتشوفوا كامل هادشي. دونك على بركه الله كما وعدتكم، دابا دخلنا النافيغاتور ديالنا اللي هو تور باش نتيستيو فيه كيلكو سيت ديال دارك نت. كما كتشوفوا على اليمين كاين عندنا كروم. دونك فاش كنلصقوا فيه شي ليان بوين اونيون كما قلت لكم ما غاديش يخدم كما كتشوفوا. دونك ما غاديش يخدم لينا حيت تو سامبلومون الي انتردي تما ما ليكستونسيون بوين اونيون ما معروفاش عند كروم. غادي نريكوبيريو لو ليان وغنديروه بلوتو في تور تعرف بوين اونيون، يعني سيت 100% ديال الدارك نت وغادي يخدم لينا في الدارك نت. بيان سور عندنا بزاف ديال لي زيكزامبل دو سيت. حنا لوبجيكتيف ديالنا ماشي نوريوكم كاع لي سيت اللي كاينين. كما كتشوفوا هي واحد لا ليست على اليمين ديالنا اللي فيها كروم. كنجربها اولا في كروم باش نوريكم كوا ما خداماش، اونسويت كنجربها على اليسار في طور باش نوريكم كوا خدامه. وبيان سور كاينين دي سيت اللي ما خدامينش في طور فورسيمون. هذا مثلا واحد لو سيت اللي تيبيع لا دروغ، هانتوما كما كتشوفوا اون ليني. انا كنغامر معكم دابا حيتاش دخلت لواحد لو سيت اللي تيبيع لا دروغ. جيسبر كو جوري با دو بروبليم، ولكن هاد لا فيديو كتكون عندي اون بروف كوم كوا سي ا تيتر انفورماتيف، ماشي باش نشري شي حاجه ولا شي حاجه ولا ندير شي حاجه خايبه، انما غير باش نوري لكم تو سكون بو فير افيك لو دارك نت. دونك كما كتشوفوا هذا ان اكزامبل دو سيت. كاين واحد سيت اخر اللي غنكوبي لكم دابا وغنكوليه. فوالا سي ان سيت ديال البيتكوين. فوالا دونك ما غاديش ندخل في التفاصيل ديال كل سيت كما قلت لكم. هذا واحد اخر، واحد سيت اخر ديال البيتكوين انسي دو سويت. دونك كما كتشوفوا كاينين بزاف ديال لي سيت ديال البيتكوين، البيع والشراء ديال البيتكوين انسي دو سويت. سي با مون دومين، ما كنميتريزيش اصلا. تو سكو جو سي سي كو البيتكوين طلع بزاف، ولكن ما خاصكمش ديروا الثقه في هاد لي سيت هادو. كما قلت لكم هاد العالم مظلم بالجهد، يعني ما تقدروش كاع ديروا كونفيونس في البيرسون اللي تي يبيع لكم البيتكوين. هذا واحد لو سيت كي جير لي زيميل، مثلا تقدروا تشريو دي زيميل، تشريو دي دوني دي بيرسون انسي دو سويت. ما دخلتش في لي ديتاي باش نعرف اكزاكتومون، ولكن غير كنوري لكم تو سكون بو افوار سور لو دارك نت. هذا واحد لو سيت كي بيرمي ديبيرجي بوين اونيون، يعني تقدروا تكريو واحد لو سيت ديالكم اللي كيتسمى اونيون وتسرقوا في عباد الله، تبقاو تقولوا لهم راه كتبيعوا دي تروك وما تحتاج كاع تصيفطوا لهم. ما كنصحكمش، انما غير كنعطيكم دي زيدي ديال الحوايج اللي تقدروا ديروهم في الدارك نت. كما كتشوفوا غادي ناخذ ديك لاسوم بالبيتكوين وغادي نحولها لاورو باش نوريكم شحال تيسوى النون دومين ديال 6 شهور ديال النون دومين، يعني 108 اورو. بلا ما نطوروا في هذا الشيء، غير باش نعطيكم واحد ليدي ان بو بري دو تو سكون بو افوار سور لو دارك نت كما قلت لكم. وزيد كاين بزاف ديال لي سيت في الدارك نت كما كتشوفوا. هذه هي لا ليست اللي لقيتها، ولقيت بزاف ديال لي ليست اخرين. ما بغيتش نطول بزاف لا فيديو، سينو غناخذ تقريبا يومين ولا 3 ايام ولا 4 ايام غير في الشرح ديال لي سيت ولي ديفيرون تيب ديال لي سيت اللي كاينين في الدارك نت. نخليك الى دخلت في التفاصيل ديال كومون سا مارش انسي دو سويت. ابارتير دو اكسيليري شويه لا فيديو حيت درت بزاف من حاجه في الدارك نت بالنافيغاتور تور. جربت شحال من حاجه، جربت نكتب دي سكريبت في لا كونسول باش نتاكد انه ممكن نكتبوا دي جافا سكريبت، حيت كيقولوا لك انه ديزاكتيفاو لا بوسيبيليتي دو راجوتي دي سكريبت في التور. وجربت شحال من حاجه، موديفيت شحال من حاجه غير باش نتاكد من داكشي اللي تيقولوا.
دخلت بزاف ديال لي سيت، دخلت لي موتور دو ريشيرش، قلبت على ناس معروفين في الدارك نت، واش غنلقى عليهم دي فوتو بيزار، دي تروك بيزار. قلبت على شخصيات معروفين في الويب، كراغب امين، كيما غتشوفوا ابخي. وحاولت نشوف لي باسورد كيفاش مديورين، حاولت نشوف لاش تايميل كيفاش مكتوب انسيت سويت. المهم اي واحد يقدر يدخل يشوف هادشي كيما كتشوفوا انتم. قلبت على راغب امين، قارنت لي ريزولطا اللي خرجوا لي على اليمين هما ديالكم، واللي خرجوا لي على اليسار هما ديال طوغ. قلبت على سمير عربي الفلوغر ديالنا المعروف، قلبت عليه باش نشوف واش كاين لي فيديو. دخلت لاشين يوتيوب ديالي باش نشوف واش خدامه. دونك تو فا بيان، تقدروا ديروا هادشي كامل وانتم نيت من عندكم. دونك يا با د ريسك نورمالمون دو مومون كو ما كتحاولوش ديروا شي حاجه خايبه. من حقكم انكم تكتشفوا، دونك نيزيتي با. وبطبيعه الحال ما يمكنش ندخل للدارك نت وما ندخلش للفيسبوك. بيان سور دخلت الفيسبوك حتى هو، شفت كي داير كما قلت لكم وغادي نشرح لكم ابخي. فيسبوك حتى هما داروا السيت ديالهم بون اونيون في الدارك نت. دونك خدام بحال فيسبوك اللي كاين في الويب نورمال. المهم درت مزيان في الدارك نت قبل ما نجي ندير لكم هذا الفيديو. يعني درت بزاف ديال لي ريشيرش. هادشي اللي كتشوفوا دابا سي اون بوتيت بارتي من داكشي اللي درت كاع. دخلت بزاف ديال لي سيت واناليزيت شحال من حاجه. دخلت للسيت ديالي شفت واش خدام، لقيتو خدام في الدارك نت. دونك هادشي اللي كاين الاخوان. نتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. اتو تالور. دونك بالنسبه للناس اللي ما فهموش مزيان داكشي اللي كنت كنقول، غادي نحاول ندير لكم ان بتي ريزومي رابيد باش تفهموا اكثر هادشي اللي كنقول. دونك نعاودوا ديب ويب والويب. الويب هو لا بارتي فيزيبل ديال الانترنت، والديب ويب هي لا بارتي انفيزيبل ديال الويب، سيتادير الغير المرئيه والمرئيه. دونك كما قلت لكم الويب فيه لي روبو داندكساسيون، يعني معترف باغ لي موتور دو ريشيرش، كنقدروا نلقاو فيه اي حاجه. و ديب ويب الحوايج اللي ما عندهمش لاندكساسيون في لي موتور دو ريشيرش، يعني ما كنلقاوهمش فاسيلمون sur internet. Donc la partie visible نقدروا نتاجئوا ليها في كروم، في موزيلا، في اي نافيغاتور، ou via Google, via YouTube, via اي موتور دو ريشيرش. دونك هذه هي لا بارتي فيزيبل ديال الويب. والحاجه اللي خاصكم تعرفوها انه لا بارتي فيزيبل ديال الويب ما كتمثل حتى 8% من الانترنت، ولا بارتي انفيزيبل اللي هي الديب ويب كتمثل حتى 70 80 حتى 90 كاع في المية ديال انترنت. المهم الديب ويب هو لو كونت ديالكم فيسبوك، لو كونت ديالكم بونكير، لو كونت مثلا ديال اس ان سي اف، لا بواط ميل ديالك اون انترن، ريزو انترن كما تيقولوا في لي بواط، انسي سويت. كاع هادو سي دو ديب ويب. بون نتمنى انكم فهمتوا المقصود من هادشي اللي كنقول. اون توكا الدارك نت كاين فيه بزاف ديال الحوايج اللي متناقضين بزاف. من بين الحوايج اللي متناقضين انه هو واحد البلاصه اللي مبنيه على لا كونفيونس او ميم طون ما فيهاش لا كونفيونس. غتقول لي علاش فيها لا كونفيونس؟ حيت مثلا الا دخلتي لشي سيت بغيتي تكوموندي فيه واحد الحاجه، ضروري دير الثقه في لا بيرسون اللي كومونديتي عنده، حيت تو سامبلومون الا كومونديتي شي حاجه سور لو دارك نت ما عندكش شي ضمانه انها غتوصلك. وإلا كومونديتيها اصلا ومشيتي عند من غتشكى عند البوليس. و alors que à la base t'as pas le droit de commander في الدارك نت. دونك مبني على لا كونفيونس في هذا لو كوتي، و دان كوتي مبني على لا ثقه، حيتاش tu peux pas faire confiance à quelqu'un que tu connais pas. ما عندك حتى l'adresse ديال لا بيرسون. ان utilisateur qui se connecte sur un site internet، اللي مكونيكتي في شي سيت انترنت، ماشي من حق السيت انه يديتيكتي البلاصه ديالو، واصلا ما يمكنش ليه يعرف البلاصه ديالو، حيتاش ça passe par plusieurs réseaux. كاين بزاف ديال لي نو، بزاف ديال البلايص، بزاف ديال لي شوا دو نو باش يوصل لعندك لو سيت. ما غاديش ندخل في التفاصيل، انما غنعطيكم واحد ليدي ا بو بري دو كومون سا مارش. عندنا كوم فو سافي تري بيان chaque utilisateur عنده واحد لادريس اي بي، مثلا واحد لادريس اي بي كي بيرميت لو جيولوكاليزي. هاد لي بي هادي يمكن لينا نعرفوا منين مكونيكتي هاد اليوتيليزاتور. و لو سيت حتى هو عنده واحد لادريس اي بي. مالوغوزمون
في الدارك نت ما يمكنش لينا نعرفوا لا سورس ديال هذاك اليوتيزاتور، حيت هذاك اليوتيزاتور كيدوز من بزاف لي زادريس اي بي اخرين باش يوصل لهذاك لو سيت. دونك هذا هو المشكل ديال الاف بي اي و ديال لي زوتوريتي اون جينيرال، حيت ما يمكنش ليهم يعرفوا لا تراسابيليتي ديال اي يوتيزاتور. دابا غنرجعوا للفيسبوك. فيسبوك علاش مشات فيسبوك انستالات حتى هي في الدارك نت؟ بغات شاك يوتيزاتور تعرف اش كيدير دو ا ا زد، حيت هذاك الشيء مناش كتربح فيسبوك، ومشات انستالات في الدارك نت باش اللي بغات يتكونيكتا في سور الدارك نت يتكونيكتا سور فيسبوك، تجمع عليه ان ماكسيموم دانفورماسيون. واخا ما كتعرفش كاع دوك لي دوني، ما عندهاش كاع دوك لي دوني اللي كتاخذ في الويب نورمال، كتجمع كوميم ان ماكسيموم دانفورماسيون في الدارك نت. كونسيرنون لي زوتر سيت انترنت، كاينين بزاف ديال لي سيت انترنت حتى هما اللي كاينين اوجوردي في الدارك نت. كما هضرت لكم عليهم دابا، كاينين دي سيت ديال لي فونت دارم، لي فونت كما قلت لكم ديال لي دروغ انسي دو سويت. حتى هما نفس البرانسيب كو الويب نورمال، عندهم الهيدر ديالهم، المنيو غوش، ان بانيي باش تاجوتي لي زارتيكل ديالك ainsi de suite, ou fait un moyen de paiement le bitcoin ainsi de suite. Donc mais malheureusement ما كنصحكمش انكم تشريو فيه اي حاجه، باسكو تو سامبلومون ما عندكم حتى شي حاجه كتضمن لكم انكم غتشدوا الارتيكل ديالكم اللي كومونديتو تما. هو اصلا سي دي كونساي انكم تكونيكتو في الدارك نت، حيت على باز كان مديور pour sécuriser les contacts, les messages, le décryptage de données ainsi de suite entre les utilisateurs. ومالوغوزمون دابا تلاحوا ليه كاع الناس اللي تيديروا الترافيك ديال لا دروغ ديال لي زارم سي سويت. دونك الا دخلتي ليه كتكون عندك ايماج ان بو شويه خايبه. والاف بي اي دايوغ سدات شحال من سيت في الدارك نت، حيت كيبيعوا دي زارم سي سويت. نتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. ما تبخلوش علينا بان بتي لايك، ان بتي كومونتير، ابونيفو نيزيتي با، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو باش يستافدوا الناس. وإلا كان عندكم ملاحظات على الديب ويب على الدارك نت كما هضرت لكم، نيزيتي با ديليسي في التحت. وما تنساوش انني جمعت لكم ان ماكسيموم دانفورماسيون، حيت مالوغوزمون هذا السوجي الي تيلمون فاست كبير بزاف، ما يمكنش نكملو ونختمو في واحد لا فيديو. درت لكم غير هذا الفيديو ان بتي بو رابيدمون باش نشرح لكم ان ماكسيموم دانفورماسيون، نعطيكم ان ماكسيموم دانفورماسيون باش تكون عندكم واحد ليدي un peu général على السوجي، ماشي باش نعطيكم لي ديتاي و كومون سا مارش. دونك الا بغيتو لي ديتاي ديال شي بريك من هذا الشيء اللي هضرت عليه، نيزيتي با تخليو لي ان بتي كومونتير وندير لكم ان شاء الله اون بتيت فيديو اللي كتشرح لكم اون ديتاي لو سوجي اللي بغيتو نهضروا عليه. تهلاو في راسكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.